تشغيل النظام الهايبريد يستهلك فولتية عالية تصل إلى 600 فولت، لذلك تجنب لمس أجزاء النظام أو تفكيك الكابلات والقطع ذات الفولتية العالية. تحت الجانب الأيمن للمقعد الخلفي توجد فتحة تهوية خاصة بتبريد بطارية الهايبريد. سد فتحة التهوية قد يؤدي لارتفاع حرارة بطارية الهايبريد أو تلفها، كما أن دخول الماء في فتحة التهوية من الممكن أن يتسبب في التماس كهربائي أو تلف البطارية. نظام الهايبريد مزود بنظام إيقاف للطوارئ في حال وقوع حادث لا قدر الله، حيث يقطع التيار الكهربائي عن نظام الهايبريد. في حال تشغيل نظام إيقاف الطوارئ لن تتمكن من تشغيل السيارة بطريقة عادية. راجع وكيل تويوتا للمساعدة. في حالة اضطرارك لقطر السيارة، تأكد دائما من إبقاء العجلات الأمامية مرفوعة لمنعها من الدوران، لأنها متصلة بالمحرك الكهربائي، ومن الممكن أن تستمر في توليد الكهرباء، وذلك قد يتسبب في نشوب حريق لا قدر الله.